إخوان السلام عليكم أصحاب قناة إلكتروتيك نور. مرحبا. اليوم نهضر لكم على الدرس ديال الرولي طومبوريزي. أكوا سير، كيخدم، كيفاش كيخدم، شنو الدور ديالو. إذا نبدأ على بركة الله. نبداو بالديسكريبسيون. Un relais temporisé est un composant d'automatisme simple qui permet de gérer des actions dans le temps ou le temps des actions. الرولي طومبوريزي الخوت فين كيخدم لينا في دي زانستالاسيون. باغ اكزومبل بغينا واحد سيرتان طرافير. باغ اكزومبل غادي نقول لكم واحد البومبا باغ اكزومبل ديال الماء، غادي تسقي ليا شي ارض ولا شنو، بغيتها تخدم في واحد لو طون بيان بريسي. دونك كنريقل هاد لو طومبوريزي في الوقت اللي بغيتها تخدم، وشحال غادي تخدم، وشحال غادي توقف، وشحال غادي تعاود تخدم عاوتاني. بيان سور راه سي اون بوبين 220 وعنده دي كونتاكت A1 A2 وعنده ال 15 و 16 و 18 وعنده هنا دي ريغلاج دو سونسيبيليتي. بيان سور راه هذا الرولي طومبوريزي، هذا تا هو سي الرولي طومبوريزي لا ميم شوز. هذا كيركب في لي زارموار الكتريك اندستريال، هذا كيركب في راي اوميغا. بيان سور كيف نكمل لكم الاخوان. بغيت هاد لا بومب باغ اكزومبل غادي تسقي مثلا 3 سوايع. دونك جو ريغل هاد لو رولي طومبوريزي 3 سوايع، دوز 3 سوايع غادي توقف. الا بغيت هاد لو رولي طومبوريزي عاود يخدم لي هاد لا بومب هادي باغ اكزومبل غادي توقف تخدم 3 سوايع وتوقف مثلا 10 سوايع وتعاود تخدم 3 سوايع، ممكن دير هاد لي ريغلاج لهنا. هذا هو الدور ديال هاد لو رولي طومبوريزي. وعاوتاني كنخدمو به في لي زانستالاسيون الكتريك باغ اكزومبل في لي ديماراج دي موتور. باغ اكزومبل موتور ايطوال تريونغل، كنعرفو حنا ان الموتور ايطوال تريونغل كيخدم في الاول ايطوال واحد 10 سكوند ولا 8 سكوند، من بعد ديك ال 8 سكوند كيدوز تريونغل. شكون اللي غادي يدير لي انا هذاك لو طون، هذاك لو باساج ديال هذاك لو طون ديال 8 سكوند ولا 10 سكوند؟ كيديرها هاد لو رولي طومبوريزي. هذا هو الدور ديالو في الانستالاسيون الكتريك. و باغ اكزومبل مثلا بغيت شي حاجه في الدار، مثلا باغ اكزومبل كونجيلاتور، شي كدا شي هذا، بغيتو يخدم واحد لو طون ويوقف واحد لو طون، كندير الرولي طومبوريزي. هذا هو اللي كاين الخوت. ندوزو à quoi ça sert. Un relais temporisé permet de déclencher une action selon un temps déterminé. Il autorise également le décalage des actions dans le temps, gérer le démarrage, l'arrêt d'un moteur, d'une pompe, etc. Étoile, triangle par exemple. وهذا الخوت. C'est un relais temporisé permet de déclencher une action. A1 A2 la bobine وهنايا لي كونتاكت. لي كونتاكت يعني هنا كنريغل لو طون، وهنايا كاينه واحد لو ريغلاج. دابا كنهضروا غير على لو برانسيپ دو فونكسيونمون. عنده دي كونتاكت هو اللي كيجيريهم، كيحل وكيسي بواحد لو طون اللي كنريغلو هنا. هذا هو لو برانسيپ دو فونكسيونمون. والامتيازات راه كاين بزاف. كاين اللي كنديروه روطاردي، كاين اللي كنديروه يتسد من بعد واحد الوقت، كاين اللي كنديروه يتحل من واحد الوقت. بلي ريغلاج كيكونوا هنا في لافاصال. نمشي معكم لواحد لو شيما اكسبليكاتيف باش نفهمو مزيان. هنايا عندنا لاريفي ديال لو كورون، بيان سور ان سيكسيونور، ان ترانسفو 220/24. غادي يجي ليا ديماراج ايطوال تريونغل. كنعرفوا الاخوان ايطوال تريونغل كما قلت لكم من قبل انه الموتور كيتاكسيتا اون ايطوال في الاول، كدوز 10 سكوند كيدوز للتريونغل. الرولي طومبوريزي هو اللي كيدير هاد المساله هادي. واخ عندنا لو طون هنا، عندنا البوطون داري، بوطون ميزون مارش، كنكسيتيو لهنايا، كيتسد هادكا ام ال اللي هو الكونتاكتور دو لين اللي غادي لينا الموتور في الدخله ديال الموتور. وهذا هنايا هذا ابري واحد سيرتان طون طومبوريزي. شنو غادي يدير؟ غادي يحل هذا وغادي يسد هذا.
هذا غادي يتسد في الاول. ديكو غادي نتكي على الاس 2 غادي يمشي ليا لو كورون من هنا غادي اكسيتي كا ام ايطوال. اذا الموتور هو ديما راه ايطوال ابري واحد سيرتان طون هادو راه سو سون دي كونتاكت دو فولي طومبوريزي. غادي تحل هذا ابري 10 سكوند غادي تسد هذا. يتسد هذا غادي يمشي اكسيتي ليا الكا ام 1 اللي هي ديال تريونغل. هنا بيان سور هذا راه سي ان فيروياج ميكانيك وهذا سي ان فيروياج الكتريك. معنى الفيروياج الكتريك، الفيروياج الكتريك هو سيدي كنشوفو هنا كا ام ا 1 ديال هذا، يعني ملي غادي اكسيتا هذا غادي يحل لينا هذا كا ام ايكغيك 2 غادي يحل هذا. سي بور لا سيكوريتي باش هذا ديال سميتو ملي غيخرج اون سيركوي ما غاديش يبقى يعاود واخا يجي يتسد هذا ولا هذا راه محلول. بويسكو هذا مسدود هذا راه محلول، بويسكو هذا مسدود هذا محلول، لا ميم شوز. هذا سي ان فيروياج ميكانيك. هادشي اللي كاين الخوت في الدرس ديال اليوم، وتبارك الله عليكم والله يحفظكم.